بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ازيكم يا سنة رابعة، عاملين ايه؟ ان شاء الله النهاردة في الفيديو ده هنكمل الجزء المتبقي لينا من العملي بتاع الابدومين اللي كنا شرحنا نص النظري بتاعه الفيديو اللي فات، اللي كان عبارة عن انسبكشن وبركشن. النهاردة ان شاء الله هنشرح بالبيشن واوسكالتيشن. ان شاء الله الجزء اللي معانا النهارده بسيط جدا لانه معظمه تطبيق على الحالة اكتر من كونه نظري، بس احنا هنحاول نهتم بالاسئلة النظري اللي ممكن تيجي في الجزء ده. فيلا بسم الله نبدأ. بنقسم السيشن بتاعتنا النهارده لثلاث أجزاء. أول جزء هو عبارة عن انترودكشن، بنتعرف فيها على السيرفيس اناتومي للأورجنز، لأن ده سؤال مهم جدا وساعات يعني أحيانا كتيرة اللجنة بتبدأ بيه، فكون إن احنا أول سؤال نتسأله في اللجنة نكون مش عارفينه دي حاجة ممكن تقفل معانا اللجنة. عشان كده احنا لازم نكون عارفين السيرفيس اناتومي كويس جدا، حتى إن شاء الله هيفيدنا في الجراحة بعد كده. تاني حاجة هنتكلم فيها عن البالبيشن بتاع الأبدومين، إزاي نبالبيت وإيه أنواع البالبيشن، وبعد كده هنتكلم على الاوسكالتيشن، هنأوسكالتيت ايه والمفروض نسمع ايه وهنسمع فين، واخر حاجه خالص في السيشن هنتكلم عن اسئله ممكن تتسال من النظري في الجزء العملي ده. فتعالوا بسم الله نبدا. اول حاجه عايزين نبداها هي السيرفيس اناتومي. اول حاجه هناخدها في السيرفيس اناتومي بتاعنا هو الريجنز بتاع الابدومين. زي ما احنا عارفين ان الابدومين بتتقسم لتسع مناطق باربع خطوط، خطين بالعرض وخطين بالطول. عشان نبسط على نفسنا الدنيا، الخطين اللي بالعرض اول خط منهم بيعدي على عظمتين، والخط الهوريزونتال اللي تحته بيعدي برضو على عظمتين، بس عظمتين تحت. اول حاجه الهوريزونتال لاين اللي معانا بيعدي على اول عظمتين فوق، وهو التب بتاع الانفيريور بوردر اوف الكوستال مارجن. طيب الخط الهوريزونتال اللي تحت بيعدي برضو على عظمتين، وهو الصمت او التب بتاع الالياك كريست. فده بالنسبه لنا اول خطين هوريزونتال. طيب الخطين الفيرتيكال بمنتهى البساطه، واحد ميد كلافيكولار يمين والتاني ميد كلافيكولار شمال. كده بقى معانا اربع خطوط زي ما احنا شايفين في الصوره، بيقسموا لنا الابدومين لتسع مناطق. زي ما احنا عارفين المنطقه اللي في النص اسمها الامبليكال ريجون، حواليها يمين وشمال رايت وليفت لامبر. فوق الرايت لامبر فوقها رايت هايبوكوندريوم، تحتها رايت إلياك. على الناحيه الثانيه فوق الليفت لامبر فوقها ليفت هايبوكوندريوم، تحتها ليفت إلياك. طيب المنطقه اللي فوق الامبليكال ريجون بنسميها الابيجاستريوم، المنطقه اللي تحتها بنسميها السوبرا بيوبيك ريجون. احنا كده قسمنا الابدومين لتسع مناطق باربع خطوط، خطين بالعرض خطين بالطول. الخطين اللي بالعرض الخط الاولاني بيعدي على عظمتين، والخط اللي تحت بيعدي برضو على عظمتين. اول عظمتين بعدي عليهم هو الانفيريور تب او الانفيريور ريجون بتاع الانفيريور كوستال مارجن. طيب الخط اللي تحت بيعدي على الصمت بتاع الالياك كريست. الفيرتيكولار ميد كلافيكولار يمين وميد كلافيكولار شمال. احنا كده خلصنا اول سيرفيس اناتومي معانا. طيب ناخد تاني سيرفيس اناتومي معانا هو الاسبلين. الاسبلين بسيط جدا، علشان نسهل على نفسنا الدنيا برضو بنقول الاسبلين بيبقى شبه حبة الفول اللي بتبقى ورا الضلع التاسع والعاشر والحداشر بوزيتيريور. له تب وله اند، او بنقول له ابر بول وله لور بول. الابر بول بتاعنا زي ما احنا شايفين لو الصوره واضحه بيبقى عند الرب التاسع. طيب اللور بول بيبقى عند الرب ال11. في حاجه اسمها سبلينيك اكسس. يعني ايه السبلينيك اكسس ده؟ هو ده المسافه اللي ما بين الابر بول واللور بول. وزي ما احنا عارفين الاسبلين عامل زي حبه الفول النايمه، فبالتالي لما اجي اخد اكسس ما بين الابر بول واللور بول، الاكسس ده هيطلع بارلل للضلع العاشر. احنا كده خلصنا السيرفيس اناتومي بتاع الاسبلين، سهل جدا. نقول تاني، الاسبلين عامل زي حبات الفول، بيبقى ورا بوزيتيريور عند الضلع التاسع والعاشر والحداشر. له ابر بول وله لور بول. الابر بول بتاعه عند الضلع التاسع، اللور بول عند ال11. الاكسس بتاعه بارلل للضلع العاشر. طيب هننتقل على ثالث سيرفيس اناتومي وهو الكدني. يا رب تكون الصوره واضحه زي ما كلنا شايفين في الصوره. احنا دلوقتي واخدين او بنبص على الكدني. يا ترى احنا دلوقتي بنبص عليها من ورا ولا من قدام؟ هو واضح جدا ان احنا راسمين في الصوره معانا الفرتبرال كولون، وراسمين الكدني ممثلينها بمربع جنب الفرتبرال كولون، فاكيد انا ببص على ظهر العيان من ورا. طيب ايه السيرفيس اناتومي لو عايز ارسم كدني على ظهر عيان من ورا هرسمها ازاي؟ بمنتهى البساطه هرسمها بمربع. زي ما احنا عارفين المربع له 4 اضلاع. اول حاجه الضلع الفيرتيكال، او تعالوا اول حاجه ناخد الضلعين الهوريزونتال بتاع المربع.
بنقول ان الضلع اللي فوق بتاع المربع بيبقى قصاد تي 12. طيب اللي تحت بيبقى قصاد اللي 3. طيب الفيرتيكال لاين بيبعد عن الميد لاين ب 3 سم، التاني بيبعد عن الميد لاين ب 9 سم. انا كده رسمت المربع. تاني لو انا عايز ارسم الكدني او اعرف السيرفس اناتومي بتاع الكدني، فانا بمثلها بمربع على ظهر العيان سواء يمين او شمال. احنا عارفين ان احنا عندنا 2 كدني، هنمثلها ازاي؟ المربع ده له 4 اضلاع، او ممكن نرسم 4 بوينت ونوصلهم ما بينهم وما بين بعض. اول ضلع عندنا هو الهوريزونتال، ده بيبقى عند تي 12 قصاد تي 12، اللي تحته قصاد ال 3. طيب الفيرتيكال لاين يبعد على الميد لاين 3 سم، الفيرتيكال لاين الثاني يبعد على الميد لاين ب 9 سم. كده اتكون عندي مربع، وهو ده اللي بيمثل ليا السيرفس اناتومي بتاع الكدني. طيب نيجي بقى على اهم حاجه، هي السيرفس اناتومي بتاع الليفر. هو ده الجولدن كويتشن، هو ده السؤال المهم جدا في الامتحان. نركز سوا علشان الليفر يعتبر يعني هو اتقلهم شويه، هو سهل جدا بس يعتبر اتقل سيرفس اناتومي عندنا. والمناسبه هو ممكن يكون الكلام شويه بتاع السيرفس اناتومي بتاع الليفر في كتاب دكتور علام يعني ملخبط شويه، فممكن يعني نكتفي بس بالسيرفس اناتومي البسيط ده اللي هو اصلا اوريدي هو يعني كده برده ان شاء الله في الجراحه. يعني بنقول ان احنا بنمثل الليفر على جسم الانسان بمثلث. زي ما احنا عارفين المثلث له ابر بوردر وله لاترال بوردر وله انفيريور بوردر. هنرسم واحده واحده الابر بوردر واللاترال بوردر والانفيريور بوردر مع بعض. اول حاجه لو عايزين نمثل الابر بوردر بتاع الليفر بنرسمه ازاي؟ بناخد 2 بوينت، 5 يمين و5 شمال، او 5 شمال و5 يمين. ايه ال5 شمال و5 يمين دي؟ اول حاجه ال5 شمال في الفيفث انتركوستال سبيس. طب ال5 يمين في الفيفث انتركوستال ريب. يعني باجي باخد بوينت في ال5 انتركوستال سبيس هنا على الناحيه الشمال، واخد بوينت قصادها على ال5 ريب، عند ال5 ريب يمين. يعني هنا 5 و5، بس الفرق ان ال5 شمال هنا في الفيفث انتركوستال سبيس، بس ال5 يمين هنا في الريب الخامس نفسه. مجازا كده النقطة اللي هو فيفث انتركوستال سبيس في الناحية الشمال ده مكان ايه؟ الايبكس بتاع الهارت. احنا عارفين ان الايبكس بتاع الهارت بتبقى فيفث انتركوستال سبيس على الناحية الليفت. هو باخد نقطة جنب الايبكس بتاع الهارت. طيب النقطة الثانية باخدها في الريب الخامس يمين. الاثنين على مستوى الميد كلافيكولار لاين يمين وشمال. يعني النقطتين على مستوى الميد كلافيكولار لاين يمين وشمال، ووصل بينهم. هل انا كده خلصت الابر بوردر بتاع الليفر؟ لا، احنا لو متخيلين شكل الليفر في دماغنا، احنا عارفين ان الابر بوردر بتاع الليفر بيكيرف شويه، له كيرف شويه. طب الكيرف ده عايزه ارسمه، هعمله ازاي؟ هاخد نقطه عند الضلع السابع في الميد اكسلري لاين واوصل ال3 نقط ببعض. انا كده خلصت الابر بوردر بتاع الليفر اللي هو مرسوم لينا باللون الاسمر. طيب نقول تاني عشان بس الجزئيه دي مهمه. الابر بوردر بتاع الليفر 3 نقط، 5 و5 و7، ميد كلافيكولار ميد كلافيكولار ميد اكسلري لاين. هنا 5 سبيس ولا ريب؟ لا هنا 5 سبيس. طب هنا 5 سبيس ولا ريب؟ لا هنا 5 ريب. طب هنا سبيس ولا ريب؟ لا 7 ريب بس في الميد اكسلري لاين. انا كده خلصت ايه؟ انا كده خلصت الابر بوردر بتاع الليفر. طيب تعالوا ناخد اللاترال بوردر بتاع الليفر. اللاترال بوردر بتاع الليفر سهل جدا. انا برسم نقطه تحت الكوستال مارجن ب1.5 سم، واوصل ما بينهم، ما بين النقطه اللي انا واخداها عند الضلع السابع وما بين النقطه اللي انا خدتها تحت الكوستال مارجن ب1.5 سم، واوصل بينهم الخط الاصفر اللي باين لنا في الصوره. خلاص انا كده خلصت اللاترال بوردر. طيب عايزه اطلع الانفيرور بوردر بتاع الليفر، اكيد هنوصل نقطه البدايه بنقطه النهايه. طيب هعملها ازاي؟ همشي اول حاجه باراليل للكوستال مارجن لحد ما اوصل لبوينت في النص. البوينت دي بنسميها الترانس بايلوريك بلين. طيب ايه هي الترانس بايلوريك بلين دي؟ الترانس بايلوريك بلين دي 5 فينجر بريث تحت الزيفيسترنال جانكشن. دي عباره عن ايه؟ 5. طبعا الرسمه صغيره، فال5 فينجر بريث انا مش عارفه ارسمهم، بس هنفترض ان المسافه ما بين الزيفيسترنال جانكشن والنقطه دي هو 5 صوابع. دي بسميها ترانس بايلوريك بلين. وبعد كده بمشي اوصل لحد نقطه البدايه اللي انا بداتها، هقطع في النص حاجه اسمها ال8 كوستال كارتليج. انا كده خلصت السيرفس اناتومي بتاع الليفر. نقول تاني عشان السؤال ده مهم. الليفر بمثله على سطح الجسم بايه؟ بمثلث له كام ضلع؟ ابر ولاترال وانفيريور. الابر 5 5 7،
5 انتركوستال سبيس على الناحيه الليفت في الميد كلافيكولار لاين، 5 ريب في الناحيه اليمين على مستوى الميد كلافيكولار لاين، 7 ريب في الميد اكسيلاري لاين. اللاترال بوردر هنزل تحت الكوستال مارجن ب1.5 سنتي ووصل ما بين اخر نقطه بالنقطه دي في الخط الاصفر ده. عايزه اوصل نقطه النهايه بنقطه البدايه، همشي معايا مع الخط الازرق بارلل للكوستال مارجن، هقطع بوينت اسمها ترانسفالوريك بلين، ودي عباره عن 5 فينجر بريث تحت الزيف ستيرنال جانكشن، وهوصل بنقطه البدايه وهقطع في طريقي ال8 كوستال كارتليج. طيب يفضل بقى بالنسبه لنا حاجه بسيطه جدا في السيرفيس اناتومي، وهي السيرفيس اناتومي بتاع الجول بلادر، ودي مهمه جدا وهتفيدنا بعد كده في الاستقبال ان شاء الله في الحالات اللي بتجيلنا بالكوليسيستايتس. الحاله اللي جايه تشتكي من وجع في الرايت هايبوكوندريوم ريجن، انا بكونفيرم ازاي او ايه الحاجه اللي بتخليني امشي اكتر من دي سكه كوليسيستايتس؟ لو عملت التيست اللي انا هقوله دلوقتي. ايه التيست اللي انا هقوله دلوقتي؟ الاشخاص اللي بيكون عندهم كوليسيستايتس او التهابات في المراره، ببساطه جدا لو اي عضو ملتهب في جسمي انا جيت دوست عليه، اكيد الشخص اللي قدامي هيتوجع منه. هو ده بالظبط فكره الميرفي تيست او الميرفي ساين. ايه الميرفي ساين دي؟ ان احنا بنيجي نضغط جامد على مكان الجول بلادر، بنلاحظ ان العيان بدا وشه يتاثر، يظهر عليه علامات التندرنس، واقول له حاول تاخد نفس وخرجه. البيشنت من كتر البين مش هيقدر ياخد النفس ويخرجه، وساعتها اسميها بوزيتيف ميرفي، ودي بتانديكيت لي ايه؟ الاكيوت كوليسيستايتس. طيب هو انا مش عشان اضغط على الجول بلادر لازم اكون عارف مكانها كويس او اكون عارف السيرفيس اناتومي بتاعها كويس؟ من اسهل الطرق اللي انا بقدر اطلع بيها البوزيشن او السيرفيس اناتومي بتاع الجول بلادر هو الطريقه دي. ايه هي الطريقه دي؟ ان انا باجي عند الليفت انتيريور سوبيريور إلياك سباين، هي العظمه البارزه في العظم بتاع او في عظمه الإلياك بون. ليفت انتيريور سوبيريور إلياك سباين، احنا عندنا تو بونز عند منطقه الهيب ريجون، العظمتين دول باردين، لو كل واحد حسس عليهم هيحسهم. في عظمه منهم اسمها ليفت انتيريور سوبيريور إلياك سباين، العظمه دي باخد منها بوينت، بطلع بارلل لحد ما اقطع الرايت كوستال مارجن. مكان التقاء الخط ده او النقطه اللي الخط ده قطع فيها الرايت كوستال مارجن هي دي مكان الجول بلادر. وبالتالي لو عملت بريشر هنا وقلت للعيان خد نفس، لو كان عنده اكيوت كوليسيستايتس التهابات في المراره، بلاقيه ان هو مش قادر ياخد النفس من البين بينتربت البريثنج ده، والاقي علامات التندرنس بدات تبان على وشه. نقول تاني، السيرفيس اناتومي بتاع الجول بلادر، باجي عند الانتيريور سوبيريور إلياك سباين من الناحيه الليفت، واخد لاين يقطع لي الرايت كوستال مارجن، مكان البوينت اللي الخط ده قطع لي فيها الرايت كوستال مارجن هو ده مكان الجول بلادر. بكده نكون خلصنا السيرفيس اناتومي اللي احنا مطالبين بيه. اول حاجه الابدومين قسمناها ل9 مناطق ب4 خطوط. تاني حاجه خدنا السيرفيس اناتومي بتاع الاسبلين ورا الضلع التاسع والعاشر والحداشر. خدنا السيرفيس اناتومي بتاع الكدني اللي انا بمثله على سطح الجسم بمربع. وخدنا السيرفيس اناتومي بتاع الليفر، ما ننساش ان هو له 3 ابعاد او 3 بوردر، سوبيريور ولاترال وانفيريور. واخر حاجه خدناها الحاجه البسيطه جدا دي، وهي السيرفيس اناتومي بتاع الجول بلادر. دي اهم الاسئله اللي ممكن تتسال معانا في السيرفيس اناتومي. وبكده بقى ندخل على الجزء بتاعنا النهارده اللي هو البالبيشن. هناخد بقى الجزء اللي هو بتاع العملي اللي هو جزء البالبيشن. طيب في الاول بس كده، لو احنا داخلين على حاله وسؤال الامتحان كان بلبيت الابدومين، لازم بس نعرف في الاول ان احنا عندنا رولز لازم نلتزم بيها. طيب للتسهيل الرولز دي بنقسمها حاجتين على المريض و3 حاجات على الطبيب اللي بيفحصه، وما ننساهمش. اول حاجه عندنا الحاجتين اللي المفروض التو رولز المريض يعملهم، ان هو يكون كاشف لي جزء جسمه اللي انا هفحصه، يعني البيشنت يكون عامل اكسبوجر. طيب تاني حاجه ان المريض يكون مريح عضلات بطنه، عامل ريلاكسيشن للمصل بتاع الانتيرور ابدومينال وول علشان يسهل ليا الفحص. طيب ازاي المريض هيعمل اكسبوجر للمصل بتاع الانتيرور ابدومينال وول؟ لازم انتبه ان انا اول ما ادخل على المريض اخليه يتني رجله. الحركه دي او ان هو يتني رجله او ان هو يعمل فليكشن للركبه بتخلي في ريلاكسيشن في المصل بتاع الانتيرور ابدومينال وول. طيب ايه ال3 حاجات اللي المفروض انا اعملهم كدكتور داخل يفحص المريض غير الرولز الاساسيه اللي احنا قلناها في اول حاجه، اللي انا بقف على اليمين وبعرف نفسي وبستأذنه الفحص؟ في حاجات
3 حاجات تانيين مهمين جدا في مساله البلبيشن. اول حاجه ان انا هلمس بايدي جسد العيان، فلازم اتاكد ان انا ايدي درجه حرارتها مناسبه لجسمه، يعني ان انا ادفي ايدي كويس جدا. طيب تاني حاجه ان انا قبل ما ابدا فحص اساله في اي جزء من جسمك بيوجعك. طيب انا هستفيد من ايه لما اسال السؤال ده؟ هستفيد ان انا هاجل لمس او ان انا احس الجزء اللي بيوجعه لاخر حاجه في الابدومن كلها زي ما هنقول دلوقتي. طيب ثالث حاجه ان انا وانا بفحصه في حاله السوبرفيشال بالبيشن اللي احنا هنقوله لازم عيني تكون على وشه علشان اقدر اديتكت التندرنس. نقول تاني، انا علشان اعمل بالبيشن للعيان لازم اكون مثبت رول في دماغي، حاجتين على المريض وثلاث حاجات عليا. الحاجتين اللي على المريض لازم يكون مكشوف كويس. طيب هو الاكسبوجر في الابدومن من فين لفين؟ المفروض من النبل لحد الني، بس احنا بنكتفي في الامتحان من النبل لحد الامبليكس، ده يكفي جدا. لازم ان هو يكون عامل ريلاكسيشن للمصل بتاع الانتيرو ابدومينال وول عن طريق ان هو بيتني ركبته او بيتني رجله. انا عليا 3 حاجات: ادفي ايدي كويس، اساله قبل ما ابدا في اي حاجه بتوجعه ولا لا، وعيني عليه وانا بفحصه وانا بعمل له سوبرفيشال بالبيشن. طيب علشان نعمل برضو بالبيشن غير الرولز اللي احنا قلناها لازم يكون في دماغنا كده حاجتين او سؤالين نسالهم لنفسنا. هو انا لما اجي اعمل بالبيشن همشي في اي اتجاه؟ وهيكون وضع ايدي ايه وانا بفحصه؟ يعني ايه التكنيك اللي انا هعمله وانا بعمل البالبيشن؟ يا ترى همشي في اي اتجاه؟ وضع ايدي هيكون ايه؟ نركنهم على جنب شويه. بنقول ان احنا بنقسم البالبيشن لنوعين، حاجه اسمها السوبرفيشال بالبيشن والديب بالبيشن. طيب احنا مش عارفين اي حاجه، لو كان سؤال اللجنه ادخل اعمل سوبرفيشال بالبيشن هتعمل ايه؟ هطبق الرولز اللي احنا قلنا عليها واسال نفسي السؤالين دول: يا ترى همشي في اي اتجاه؟ وضع ايدي هيكون ايه؟ اول حاجه همشي في اي اتجاه. همشي في اي اتجاه بنقول ان احنا بنعدي بايدنا على كل مناطق الابدومن، يعني ال9 مناطق بتاع الابدومن لازم احسهم. وللتسهيل في ناس بتقول نمشي في باترن معين عشان ما يخليناش ننسى اريا منهم. يعني على سبيل المثال علشان نعمل سوبرفيشال بالبيشن لازم نعدي على كل الاريا بتاع الابدومن اللي احنا كنا قسمناهم في الاول ل9 مناطق، لان كل اريا منهم بتindicate حاجه معينه. طيب للتسهيل في ناس بتقول احنا بنمشي في حاجه اسمها الاس شيبد باترن. ايه الاس شيبد باترن ده بنبدا من الرايت الياك ريجن مرورا على السوبرا بيوبيك ريجن مرورا على الليفت الياك، وبنطلع في حرف اس شيبد لحد ما نعدي على كل مناطق الابدن. في ناس بتقول عادي ان احنا ممكن نعمل حاجه اسمها حرف الجي باترن. ايه حرف الجي باترن ده؟ ان انا ببدا من الليفت الياك وامشي بالباترن ده كده مرورا على كل الاريا بتاع الابدومن لحد ما اوصل عند الامبليكال ريجن. ما علينا، الكلام ده مش مهم. كل اللي احنا نعرفه ان احنا لازم نعمل بالبيشن لل9 مناطق باي ترتيب احنا عايزينه. طيب ازاي يا ترى ايه التكنيك بقى؟ طيب ده انا بمشي في اي اتجاه اللي هو الاس شيب او الجي شيب. طب يا ترى وضع ايدي هيكون ايه؟ احنا بنجاوب على السؤالين اللي احنا كنا سالناهم وسبناهم. اول حاجه عشان اعمل سوبرفيشال بالبيشن كويس لازم ايدي تكون مريحه تماما على جسم العيان. طيب ايه تاني؟ اكون بعمل حاجه اسمها رولينج موشن بضغطه 1 سم لتحت. رولينج موشن بضغطه 1 سم لتحت. نقول تاني علشان اعمل سوبرفيشال بالبيشن لازم اعدي على كل مناطق الابدن باي باترن انا عايزاه، باي اتجاه انا عايزاه. طب وضع ايدي هيكون ايه؟ وضع ايدي هيكون ان انا فارده ايدي مريحه تماما على بطن العيان، ما الاقيش حد عامل فليكشن لصابعه، ما الاقيش حد مش حاطط ايده كويس على الحاله، لا، ايدنا متطبقه تماما على جلد العيان بحاجه اسمها رولينج موشن بضغطه 1 سم لتحت مرورا على كل اجزاء الابدن. ده ان شاء الله هنعمله على الحاله. طيب ايه بقى الديب بالبيشن؟ هو نفس بالظبط. لو انا عايزه اعمل ديب بالبيشن للابدومين ككل هعمل ايه؟ لو انا عايزه ديب بالبيت الابدومين ككل هعمل ان انا همشي بنفس الباترن ده بالظبط على كل المناطق، بس العكس ان انا بضغط او بتك بايدي ديب شويه 4 سم لتحت. طب ايه الفرق بقى؟ طب يعني ايه اللي خلاني الاول ان انا اضغط 1 سم وبعدين رجعت قلت ان انا ممكن اعمل في الديب بالبيشن 4 سم؟ ايه الفرق؟ لا، في فرق كبير جدا. السوبرفيشال بالبيشن فايدته ان هو بيجين الكونفيدنس بتاع البيشنت. يعني ايه بيجين الكونفيدنس بتاع البيشنت؟ يعني ان انا الاول بطمنه. يعني ايه بطمنه؟ زي بالظبط الطفل الصغير اللي بيكون خايف من حاجه فبنحاول ان احنا نطمنه الاول لحد ما نقدر نعمله الحاجه اللي احنا عايزينها. فمجرد ما انا بحط ايدي عليه ضغطه بسيطه
واسيب الجزء اللي بيوجعه لحد الاخر، ده بيجين الكونفدنس، بيخلي العيان مطمن شويه للفحص. مش بس كده، ده السوبرفيشال بالبيشن مهم ليا جدا كداتا. ايه الداتا اللي انا باخدها منه؟ ان انا بديتكت بيه حاجتين بحرف التي، التمبريتشر والتندرنس. يعني ايه؟ يعني مجرد لما بحط ايدي كده سوبرفيشال على بطن العيان اكيد هديتكت التمبريتشر، ولو في تندرنس عيني على وشه، فبالتالي لو في اي مشكله هتبدا تظهر على ملامحه. ومش بس كده برضو، ده كمان السوبرفيشال بالبيشن بيديتكت حاجه اسمها الجاردنينج والريجيديتي. يعني ايه الجاردنينج والريجيديتي؟ في بعض العيانين بيكونوا مثلا من الخوف او من البين مخشبين بطنهم، حتى برضو لما يعملوا فليكشن للني هم يعني عاملين ريفلكس ان هم مخشبين بطنهم اثناء الفحص، ودي كلمه جاردنينج على عكس كلمه ريجيديتي. كلمه ريجيديتي اي نعم هي بطنه مخشبه بس سبب خارج عن ارادته. ايه بقى اسباب الريجيديتي؟ اي سبب يعمل اريتيشن للبريتونيوم. احنا عارفين ان البريتونيوم مليان سنسيشن، فبالتالي اي مشكله في البريتونيوم يبعت افرنت للسي ان اس، السي ان اس يبعت افرنت بكونتراكشن للمصل. طيب العيان لو عنده جاردنج او ريجيديتي ده بيمنعني او بيعوقني ان انا اعمل بالبيشن كويس. يا ترى ازاي هقدر اتجاوز او هتخطى مرحله الجاردنج والريجيديتي؟ خلونا نكون متفقين ان الريجيديتي مش هتتحل الا لما اوريدي المشكله اللي جوه تتحل باي انترفنشن تاني. بس الجاردنج العيان اللي هو مخشب نفسه، اللي هو جارد يعني حارس، فبالتالي اكن العيان بيحرس نفسه من الخوف او من الوجع اللي عنده. هقدر ازاي اتخطى يعني الجاردنج اللي عند البيشنت؟ بحاجه اسمها النيكلسون تكنيك. ايه النيكلسون تكنيك ده؟ ده عباره عن تكنيك احنا بنعمله علشان نخلي البيشنت يفك بطنه. طيب احنا زي ما احنا عارفين ان التنفس في معظم الناس ابدومينو ثوراسيك، الا لو في بعض الحالات زي حالات البريجنانسي مثلا تبدا الفيميل اللي هي تتنفس ثوراكو ابدومينال، او في بعض الحالات اللي مثلا فيها ديستنشن اسايتس برضو نبدا ان احنا نتنفس ثوراكو ابدومينال. دي حالات مش يعني اللي هي حالات مؤقته بتبدا التنفس يحصل فيها ثوراكو ابدومينال، اما في معظم الناس هو ابدومينو ثوراسيك. فالفكره بقى في ايه؟ الفكره ان انا باجي اعمل فيست قويه واضغط جامد على الاسترنم بتاع البيشنت، اكني بلغي الثوراسيك موفمنت بتاع الريسبيريشن، فيضطر ان هو يبدا الحركه ملي ابدومينال. وبالتالي وانس ان هو بدا حركه الريسبيريشن ابدومينال، ده معناه ان هو بدا يحرك المصل بتاع الانتير ابدومينال وول، فبدا يعمل ريلاكسيشن للمصل بتاع الانتير ابدومينال وول. على العموم الكلام ده نظري، كل اللي احنا بنعمله لو لقينا العيان مخشب بطنه نقول له ريح نفسك خالص، مش هعمل اي حاجه توجعك، بنطمنه عشان يبدا يستريح ويجين الكونفيدنس. وطبعا السوبرفيشال بالبيشن من مميزاته ان هو بيخلينا ديتكت اي سوبرفيشال ستراكشر زي الفاريكوز والهرنيا واللايبوما. دي كلها حاجات بتبقى على سطح الجلد ممكن انا احسها بايدي لما اعمل سوبرفيشال بالبيشن. طيب ايه بقى الديب بالبيشن؟ يعني ايه الفكره منه؟ الفكره منه ان الديب بالبيشن ان انا بضغط جامد شويه، بحاول اوصل للفيسرا اللي جوه الابدومين، وبالتالي اديتكت لو في اي اورجانوميجالي او لو في اي ديب ماس. على العموم دلوقتي احنا عندنا حاجه اسمها سونار. السونار هو يعني ايه؟ بديل عن السوبرفيشال بالبيشن والديب بالبيشن، بس ده العملي بتاعنا. طيب ايه بقى المهم عندي في الديب بالبيشن؟ زي ما اتفقنا ان هو بيديتكت ليا الاورجانوميجالي والماسس، فانا اللي يهمني قوي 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 في المريض اللي جاي لي الامتحان هي حته الاورجانوميجالي دي، لانه معظم البيشنت بتاع الامتحان جايين عندهم ايه؟ جايين عندهم ليفر سيروزس. يعني ايه ليفر سيروزس؟ عندهم كبد زي ما بنقول شرانكن او كبد متليف، كبد صغير عن حجمه وزبلين كبير. طيب لو جالي مثلا مريض بالهارسيا هو نفس الفكره بالظبط. يعني معظم المرضى بتوع الامتحان عندنا بيكون عندهم شرانكن ليفر ولارج او هيوج اسبلينوميجالي، فبالتالي انا لازم اديتكت الليفر واديتكت الاسبلين. تعالوا بقى نعرف ازاي بقدر اعمل ديب بالبيشن كويس جدا للليفر واعمل ديب بالبيشن للاسبلين. سؤال الامتحان الاساسي بلبيت الليفر، 99% من اللجنه بتدخل قول لي سيرفيس اناتومي اوف الليفر، بلبيت الليفر، كومنت على الليفر، واسئله متعلقه بالليفر هنقولها بعدين. اول حاجه ازاي بلبيت الليفر؟ مهم جدا ان احنا نكون ماشيين بسكيمه مثبتينها في دماغنا علشان ما نتلخبطش وما ننساش حاجه. السكيمه بتاعتنا بتقول ايه؟ بتقول ان احنا نحط 4 حاجات اساسيه او 4 عناوين كبار لازم اغطيها في سؤال بلبيت الليفر. ايه هو؟ اول حاجه الرولز، لازم اعمل الرولز. تاني حاجه لازم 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 ودي كلنا بننساها، نجيب الابر بوردر بتاع الليفر. لازم نجيب الابر بوردر بتاع الليفر.
طيب بعد ما نجيب الابر بوردر بتاع الليفر نجيب بقى اللور بوردر. طب هنجيب اللور بوردر ازاي؟ ملي بالبالبيشن. يعني احنا دلوقتي هنقول هاو تو بالبيت اللور بوردر بتاع الليفر. طيب تالت حاجه لازم اعمل كومنت على الليفر اللي انا حسيته. نقول تاني هاو تو بالبيت الليفر. في دماغي 4 حاجات، هطبق الرولز، هجيب الابر بوردر، هبلبيت اللور بوردر، وهعمل كومنت على الليفر. اقولهم تالت عشان حاجه مهمه جدا. لو سؤال اللجنه بلبيت الليفر، في دماغي هطبق الرولز، هجيب الابر بوردر، هبلبيت اللور بوردر، هعمل كومنت على الليفر. اول حاجه الرولز اللي احنا اتفقنا عليها بس بلس. ايه الرولز اصلا احنا اتفقنا عليها؟ 2 في 3، حاجتين على العيان و3 حاجات عليا. ايه بقى البلس الجديد؟ اللي انا وانا بفحص العيان وانا بعمل له بالبيشن اخليه ياخد نفس ويخرجه من بقه بقدر الامكان. اقول له خد نفس وخرجه، خد نفس وخرجه طول ما انا بفحصه. هي دي رولز بلس. طيب ازاي اجيب الابر بوردر؟ حاجه احنا خدناها اسمها التايدال بيركشن. ايه هو التايدال بيركشن ده؟ ده تكنيك بقدر اديتكت بيه الابر بوردر بتاع الليفر. بعمله ازاي؟ باجي عند المانوبريا سترناي، في منها بمشي ايدي عليها، في منها جزء بارز اسمه الانجل اوف لويس. قصاد الانجل اوف لويس دي سكند انتركوستال سبيس. ببدا احط ايدي، اطبق ايدي واعمل التكنيك بتاع البركشن اللي اكيد خدناه في الشيست، وابدا اعمل بركشن. هبدا ان انا طول على مستوى الريبز اعمل بركشن. احنا عارفين ان الليفر مغطيه اللنج، فبالتالي دايما البركشن هيطلع معايا ريزونانت ريزونانت ريزونانت. هاجي عند الفيفث انتركوستال سبيس اللي هو مينلي ده فيه الابر بوردر بتاع الليفر. هبدا احس شويه امبيرد نوت. يعني ايه هبدا احس شويه امبيرد نوت؟ هتبدا شويه انا الامر مختلط عليا، مش عارف هو اللنج هتنتهي هنا ولا ده بدايه الليفر. اروح نازل سبيس تحته، السبيس السادس، هبركس، هيبقى عندي ضلس. وقت ما يبقى عندي ضلس اقول للعيان خد نفس وبركس، هيقلب ريزونانت. اللنج هتنزل ليا عند الحته اللي كانت ضل، فبالتالي الضلس هيقلب ريزونانت. فبس هو هنا ايه؟ السبيس اللي فوقه هو ده الليفر. تمام؟ طيب على العموم التايدال بركشن اللي احنا خدناه ان شاء الله نحاول نطبقه على الحاله. البالبيشن بقى بتاع اللور بوردر بتاع الليفر ده بقى المهم عندنا. بنقول ان الليفر زي ما احنا اتفقنا، زي ما احنا شايفين او زي ما احنا عارفين ان الليفر بينقسم الى 2 لوبس، رايت لوب وليفت لوب، وكل واحد منهم له تكنيك معين في البالبيشن. طيب اول حاجه هاو تو ديتكت اللور بوردر بتاع الرايت لوب. ازاي اطلع اللور بوردر بتاع الرايت لوب؟ اول حاجه لازم اعرف، هبدا هجاوب برضو عن السؤالين اللي احنا سالناهم لنفسنا. وضعي همشي في اي اتجاه، وضع ايدي هيكون ايه؟ همشي في اي اتجاه. بنقول ان احنا عشان نديتكت اللور بوردر بتاع الرايت لوب بتاع الليفر، فانا هبدا البالبيشن بتاعي منين؟ من الرايت الياك صعودا لحد ايه؟ الرايت هايبوكوندريوم او لحد الرايت كوستال مارجن. ده اتجاه اللي ايدي هتمشي فيه. طب لو انا عايز ابلبيت الليفت لوب بتاع الليفر، يا ترى همشي منين؟ لا، الليفت لوب بتاع الليفر فانا همشي من الامبليكس لحد الزيفسترنال جانكشن. نقول تاني، اول حاجه انا بطلع ايه دلوقتي؟ انا بحاول ابلبيت اللور بوردر بتاع الليفر. بنقسمه لرايت لوب وليفت لوب. الرايت لوب همشي في اي اتجاه. اول حاجه هبدا بالبيشن من تحت، من عند الرايت الياك صعودا لحد ايه؟ الرايت كوستال مارجن او الرايت هايبوكوندريوم. طيب لو انا عايز ابلبيت الليفت لوب بتاع الليفر، هبدا بالبيشن من عند الامبليكس او من عند من تحت من عند الامبليكس صعودا لحد ايه؟ الزيفسترنوم، عشان اقدر اديتكت ايه؟ البوردر الانفيريور بوردر بتاع الليفت لوب اوف الليفر. طيب يا ترى ده همشي في اي اتجاه، وضع ايدي هيكون ايه؟ عندنا طرق كتيره جدا للبالبيشن، بس اللي احنا بنعتمدها هي حاجه اسمها السنجل هاندد ميثود. ايه هي السنجل هاندد ميثود دي؟ ان انا احس لا اما بالتبس لا اما بالراديال اسبكت بتاع الاندكس. الكلام ده كله يا جماعه هو نظر، يبدو ان هو نظر شويه، بس ان شاء الله التطبيق على الحاله هيظهر اكتر. يعني حاجه اسمها ايه؟ السنجل هاندد ميثود. طب هل عندي طرق ثانيه؟ عندي طرق ثانيه. في عندنا طريقه اسمها الباي مانوال، في عندنا طريقه اسمها الانفورسد، في طريقه اسمها الهوكينج، في طريقه اسمها الديبنج. هل الكلام ده كله بيتعمل في الامتحان؟ لا، الكلام ده مش بيتعمل. اللي بيتعمل مينلي هو ايه؟ السنجل هاندد ميثود. لو احنا خدنا نيورو، كنا عارفين ان احنا عندنا حاجه اسمها البلانتر ريفلكس. البلانتر ريفلكس ده كان اللي هو البابينسكي والحاجات دي، كان عشان اعمل لها ديتكشن تقريبا كان لها حاجات كتير قوي، كان لها 8 طرق تقريبا، اللي هو الشادوك والبراده والحاجات دي.
كان دكتور علام يعني ربنا يمسيه بالخير كان يقول ايه، اوعى تدخل الامتحان الدكتور يقول لك اعمل بلانتر ريفلكس، قول لي يا دكتور انا عارف ال8 اعمل لك انهي واحده فيهم؟ الدكتور هيرد عليك هيقول لك يا ابني هم مش 8، انا عارف ان هم 9، اعمل لي ال9 وهم اصلا 8. ده ليه؟ عشان احنا يعني بنسال كتير. لا، ادخل بلبيت الليفر، ما اسالش هبلبيت بانهي طريقه يا دكتور. احسن في ناس ممكن تعمل كده تقول انت عايزني يا دكتور ابلبيت بالماي مانيوال ولا الانفورسد ولا الديبنج؟ مش الكلام ده، احنا بنبلبيت على طول بالسنجل هاندد ميثود. طيب للعلم بس، امتى اعمل باي مانيوال، امتى اعمل ديبنج؟ اول حاجه اعمل باي مانيوال اكزامينيشن لو انا عندي كونجستد ليفر. ايه الكونجستد ليفر؟ الكونجستد ليفر ده بيبقى بالساتايل، ودي حاله مش هتجيلنا في الامتحان. فالباي مانيوال دي بديتكت بيها البلسيشن بتاع الليفر. طيب الديبنج دي ايه لازمتها؟ والله بنقول الديبنج دي بتنفعنا ان انا بلبيت الليفر لو في تنس اسايتس، يعني لو في اسايتس كبيره جدا مخلياني ان انا ما اقدرش اديتكت الليفر، ممكن اعمله ديتكشن بايه؟ بطريقه اسمها الديبنج. طب الهوكينج، ايه الهوكينج ميثود دي؟ الهوكينج ميثود دي انا بعملها لو عندي شرانك الليفر. طب الانفورسد دي بعملها لو كان فاتي بيرسون. تمام، انا بعمل حاجه اسمها الانفيرسود عشان الانفورسد ميثود عشان اقدر اوصل للليفر كويس. احنا كده خلاص قلنا هنبلبيت ايه؟ هنبلبيت اللور بوردر بتاع الليفر سواء كان الرايت او الليفت. همشي في اي اتجاه، وضع ايدي هيكون ايه. طيب بعد ما ديتكت اللور بوردر بتاع الليفر، خلاص انا همشي ايدي شويه على السيرفيس اللي فوق اللور بوردر بتاع الليفر عشان اقدر اديكت بيه الكونسستنسي واقدر ادي الكومنت النهائي بتاعي. ايه الكومنت النهائي؟ نحفظه مع بعض عشان مش بيتغير. هو ده ايه هو؟ بقول او بعلق على الليفر اللي انا عملت له ديتكشن اللي هو عباره عن انترا ابدومينال سويلنج موفز اب وداون مع الريسبيريشن. ممنوع ان انا اقول ان انا شايف ليفر، ممنوع ان انا اقول ان انا شايف سبرين، لا، اقول ان انا شايف او ان انا حاسس بايدي انترا ابدومينال سويلنج، في حاجه تحت ايدي انا مش عارفه ايه هي. الحاجه دي مالها؟ بتتحرك موفز اب وداون مع الريسبيريشن. طيب حاسسها. بعد نسيت اقول لكم حاجه مهمه، ان احنا لما بنعمل بالبيشن بنبلبيت لحد ما نوصل للانفيرور بوردر بتاع الليفر. ما نسيبش ايدنا، نخلي ايدنا عند الحته اللي احنا ديتكت بيها الانفيرور بوردر، ونجيب ايدنا الثانيه ونشوف هي كام فينجر بريث. في الرايت لوب بتاع الليفر بشوف هي كام فينجر بريث تحت الرايت كوستال مارج. طيب في الليفت بشوف هي كام فينجر بريث تحت الزيف ستيرنو. واقولها في الكومنت بتاعي، يعني اقول ان انا ديتكت ان الانترا ابدومينال سويلنج ده بيبقى عباره وليكن عن 4 فينجر بريث تحت ايه؟ الرايت كوستال مارجن، وحوالي 2 فينجر بريث تحت ايه؟ الزيف ستيرنوم. طيب الاورجن اللي انا حسيته ده او الانترا ابدومينال سويلنج اللي انا حسيته ده ما كانش ورم، نوت تندر، نوت بالستايل، لانه عشان يكون ورم وتندر وبالستايل دي حاله مش هتجيلنا الامتحان اصلا. فبالتالي هو طبيعي ان الحاجه اللي انا حسيتها هتكون نوت ورم، نوت تندر، نوت بالستايل. ايه تاني هحسها؟ معظم العيانين بيجوا ان هم كونسستنسي فيرم. ليه؟ لان معظم العيانين بيجوا ليفر سيروزس، فالليفر سيروزس بيخلي لي الكونسستنسي فيرم. البوردر غالبا برضو بيبقى شارب، والسيرفيس بيبقى سموث سيرفيس موست مينلي ان ده ليفر. الكرايتيريا دي بتنطبق على الليفر. اقول تاني الكومنت: انترا ابدومينال سويلنج موفز اب وداون مع الريسبيريشن، حوالي على حسب بقى ما انت حسيت في التكنيك اللي انت هتعمله على الحاله، حوالي 4 وليكن فينجر بريث تحت الرايت كوستال مارجن، حوالي 2 فينجر بريث تحت في منطقه الليفت لوب تحت الزيف ستيرنال، نوت وورم، نوت تندر، نوت بالستايل، والكونسستنسي فيرم، البوردر شارب، والسيرفيس سموث. تمام. طبعا الكلام ده كله هيبقى على الحاله افضل يعني. ماشي. تاني حاجه عندنا هي الاسبرين، نسخه بالظبط من الليفر. يعني ايه نسخه من الليفر؟ اللي بيفرق بس في السكيما الاساسيه الثابته عندنا، الاسبرين ملوش تايدال بركشن، ملوش ابر بوردر. امال بجيبه ازاي؟ بجيب عادي البوردر بتاعه على طول بالبلبيشن. فاحنا اول حاجه بنعملها الرولز زي ما اتفقنا، هاو تو بلبيت الاسبرين. هجاوب على السؤالين: همشي في اي اتجاه، وضع ايدي هيكون ايه. همشي في اي اتجاه، همشي من الرايت الياك صعودا لحد ما اوصل للليفت ايه؟ كوستال مارجن. همشي من الرايت في البلبيشن بتاع الاسبرين، همشي من الليفت الياك لحد ما اوصل من الرايت الياك لحد ما اوصل للليفت كوستال مارجن. طيب ليه يعني في ناس هيسالوا
هيقولوا ليه الاسبلين مش بنطلع له من تحت؟ يعني مش ليه بمشي له الماشيه دي كلها؟ ليه بمشي له من الرايت الياك لحد الليفت كوستال مارجن؟ طب ما امشي من الليفت كوستال مارجن واطلع على طول على الليفت الياك زي ما عملت مع ايه؟ امشي معلش من الليفت الياك لحد الليفت كوستال مارجن زي ما عملت مع الرايت لوب اوف الليفر. لا، بنقول ان احنا عندنا ليجامنت اسمه فريديكو كوليك ليجامنت. ده زي ما انتم شايفين، يا رب يكون واضح في الصوره بالمنظر ده، بيمنع ان الاسبرين يجرو اوت او يجرو داون. طيب الليجامنت ده عندنا بيخلي الاسبرين يكبر في الاتجاه اللي هو الخط اللي احنا راسمينه ده، فبالتالي انا لازم اقابله في البلبيشن عشان اقدر اعمل له ديتكشن. وبالمناسبه امتى احس الاسبرين؟ لو كبر 3 اضعاف حجمه. طيب امتى اقول عليه هيوج اسبرين؟ لو عدى ليا الميد لاين. طيب فرضا هو الاسبرين كبر بس مش 3 اضعاف حجمه وهو اوريدي كبر، هعمل له ديتكشن ازاي؟ الشاطر اللي هيقول السؤال ده، ازاي الاسبرين لو كبر اقدر اعمل له ديتكشن؟ لان انا مش هعرف اعمل له ديتكشن بالبالبيشن الا لما يدبل 3 من حجمه، بطريقه احنا قلناها السيشن اللي فات، هي الكاسل ميثود او الكاستل ساين. الكاستل ساين دي كنت بقدر اديتكت بيها الاسبرين اللي كبير بس لسه ما وصلش 3 اضعاف حجمه. واتفقنا هيوج اسبرين دي بقولها لو عدى الميد لاين. برضو ببدا اعمل بالبيشن للاسبرين من رايت الياك لحد الليفت كوستال مارجن، واشوف هو كام فينجر بريث تحت الليفت كوستال مارجن، واقول نفس الكومنت بتاع الليفر، انترا ابدومينال سويلنج موفز اب وداون مع الريسبيريشن، نوت وورم نوت تندر نوت بالساتايل. حسيته كام فينجر بريث تحت الليفت كوستال مارجن، ونفس النظام بالظبط بتاع الليفر اللي هو شارب فيرم في الكونسستنسي، شارب بوردر وسموث سيرفيس. وفي بعض الناس ممكن تحس نوتش، ده باين في بعض الحالات، وفي ناس لا. النوتش بحسها ازاي؟ مجرد ما بجيب السيرفيس اللي انا حسيته بايدي بتاع الاسبرين امشي ايدي عليه كله، ممكن احس ديبريشن صغير، مش مشكله، مش كلنا هنحسها ومش كلها واضحه في العيانين. تمام؟ طيب خلاص احنا كده خلصنا اهم 2 اورجان عندنا اللي هو الليفر والاسبرين. عرفنا ازاي اعمل لهم بالبيشن. مهم جدا اكون مثبتين الكلام، اطبق الرولز. في الليفر اطلع الابر بوردر بالتايدال بيركشن، اعمل بالبيشن للرايت لوب والليفت لوب لوحده. الرايت لوب همشي له من الرايت الياك لحد الرايت كوستال مارجن، الليفت لوب همشي له من الامبليكاس لحد الزيفيسترنال جانكشن، وعلق كل واحد منهم كام فينجر بريدز تحت الرايت، تحت الرايت كوستال مارجن، الليفت تحت الزيفيسترنال. وفي الاخر اقول الكومنت بتاعي. الاسبرين نفس الكلام، الاسبرين بس ما فيهوش تايدال بيركشن، على طول بطبق الرولز وابدا اعمل بالبيشن للاسبرين، وفي الاخر بقول الكومنت. طيب الكدني، الكدني يعني مش مهم قوي، مش بتطلب في الامتحان كتير، بس انا عايزاكم تعرفوا فيها بعض الحاجات. اول حاجه الكدني مبدئيا من الاورجنز اللي انا بحسها او بنحب نحسها بطريقه البايمانيوال اكزامينيشن. ايه هي طريقه البايمانيوال اكزامينيشن دي؟ ان انا احط الاورجن تحت ايديا الاثنين واحس بايديا الاثنين الاورجن. يعني هنتخيل ان انا عندي عيان نايم وانا واقفه على يمينه، ودي الكليه اليمين وهناك الكليه الشمال. عايزه اعمل بايمانيوال اكزامينيشن، هعمل ازاي؟ هجيب ايدي الشمال وانا واقفه عند الكليه اليمين، هحطها تحت وايدي اليمين فوق، واقول له خد نفس وخرجه. لو الكليه كبيره، لو الكليه متضخمه، اثناء النفس ده هتبدا الكليه في الانسبيريشن تطلع وتنزل تطلع وتنزل، فهحسها بايديا الاثنين. انا كده عملت بايمانيوال اكزامينيشن. طيب لو عايزه ابلبيت الليفت كدني الشمال هعمل ايه؟ بنفس الوضعيه اللي انا عاملاها دي، هروح مدخله ايدي اليمين هي اللي تحت ومطلعه ايدي الشمال فوق، ومخليه الفلانك بتاع العيان ما بين ايديا الاثنين، واقول له خد نفس. نفس الكلام لو الكليه متضخمه احس الكليه بايديا الاثنين. ببساطه جدا هعمل ايه؟ العيان وهو نايم لو عايزه بلبيت الكدني بالبايمانيوال، وليكن الكليه اليمين، همسك الفلانك اليمين بتاع البيشنت وايدي اليمين فوق وايدي الشمال تحت، واقول له خد نفس وخرجه. لو الكليه كبيره هحسها ما بين ايديا الاثنين. لو عايزه بلبيت الكليه الشمال هعمل ايه؟ هنزل ايدي اليمين هي اللي تحت الفلانك وايدي الشمال فوق، واقول له خد نفس واحس الكليه الشمال. دي طريقه اسمها البايمانيوال اكزامينيشن. طيب في بقى حاجه اسمها البالوتمنت. تمام؟ ايه البالوتمنت دي؟ البالوتمنت دي بالظبط نفس فكره ان انا بجيب حله ميه واحط فيها كوره فل او كوره بطاطا، واعمل ايه؟
اعمل ضغط على الكره دي تنزل للسيرفس اللي تحت وتطلع لي تاني. يعني ببساطه البالوتمنت ده انا بعمل ايه؟ بحط ايديا الاثنين على الكدني واخبط خبطه من فوق، الكليه تنزل تحت تطلع تاني، ايدي اليمين برضو تحسها، وهكذا. لو عايز ايه؟ لو عايز اعمل لها بالوتمنت مره كمان ممكن اضغط من تحت فهي تطلع فوق واحسها من تحت تاني. يعني هي عامله زي الكوره اللي انا بضغط واضغط من، اضغط فوق واضغط تحت، اضغط فوق واضغط تحت. طيب فعشان كده مهم جدا مهم جدا ان انا عشان اعمل بالوتمنت للاورجن اللي التو سيرفيس بتوعه يكونوا متاحين. يعني ايه؟ عشان اقدر اضغط من فوق واضغط من تحت، ايد تحس وايد يعني ايد تستقبل وايد تخبط، ايد تستقبل وايد تخبط. فلازم التو سيرفيس يكونوا متاحين ليا. الكدني متاحه. يعني ايه الكدني متاحه؟ التو سيرفيس مش مستخبيين، مش ورا اي حاجه. يعني ايه مش ورا اي حاجه؟ على عكس الاسبلين، الاسبلين مستخبي ورا الضلع التاسع والعاشر وال11. الاسبلين سيرفيس بس منه اللي ظاهر وسيرفيس تاني مستخبي. فبالتالي الاسبلين مش بقدر اعمل له بالوتمنت لان في سيرفيس عندي في الاسبلين مش متاح، على عكس الكدني اللي انا بقدر اعمل فيها بالوتمنت. وبالتالي ده فرق مهم جدا، وسؤال لجنه امتحان ازاي تفرق ما بين الكدني والاسبلين. اول طريقه بالبالوتمنت يا دكتور، الكدني بالوتابل، الاسبلين نوت بالوتابل. بلس حاجه مهمه جدا بتميز الاسبلين عن الكدني وهي وجود النوتش. تمام؟ طيب ثالث حاجه بقى ممكن تتسال خاصه بالكدني، يعني احنا خلاص عرفنا ازاي تبلبيت الكدني بالبايمانيوال، ايه اهميه البالوتمنت بس عشان افرق الكدني عن الاسبلينز والكلام المكتوب ده كله. تمام؟ الرينال انجل بقى، ايه بقى الرينال انجل دي؟ زي ما احنا شايفين في الورقه ان احنا عندنا حاجه اسمها الرينال انجل. ايه هي الرينال انجل دي؟ ده برضو عيان انا جايباه من ورا، ده الفرتبرال كولون بتاعه، وجنب الفرتبرال كولون في عندي عضله اسمها الساكروس باينيتس ماسل، وفي الرب الاخير. الزاويه اللي ما بين الساكروس باينيتس ماسل والرب الاخير دي بسميها الرينال انجل. الرينال انجل دي وظيفتها او اهميتها ان انا نفس فكره الجول بلادر بالظبط. لو كان في اي التهاب في الكلى، لو كان في بايلونيفرايتس، لو كان في اي مشكله تخلي الكدني تندر زي الانفاركشن والابسس والحاجات دي كلها، وجيت ضغطت على الرينال انجل دي هلاقي التندرنس بدا يظهر على العيان. فالرينال انجل دي هي كسيرفيس اناتومي هي الزاويه اللي ما بين الساكروس باينيتس ماسل والرب الاخير. ايه فايدتها؟ فايدتها ان انا بستخدمها عشان اقدر اعمل ديتكشن للتندر كدني. يعني ايه تندر كدني؟ دي الكليه بتوجع، دي الكلى بتوجع، ده دليل او انعكاس ان هي فيها مشكله من جوه. طيب قال لنا كده عشان اديتكت التندر لسه عندنا 3 تستات هم سهلين جدا بس سموهم يعني اسماء غريبه. بيقول ان احنا لو اول تيست منهم اسمه صمب بريشر تيست، ان انا لو جيت عند الرينال انجل دي ضغطت بس بالصمب، مجرد بريشر بالصمب، ولقيت العيان توجع، فده ايه؟ انديكيتد تندرنس. طيب في تيست تاني اسمه كوستو فيرتبرال بيركشن. ايه الكوستو فيرتبرال بيركشن ده؟ ان انا باجي اعمل بليسمنت لايديا واعمل بيركشن بايديا اليمين ما بين ايه وما بين ايه؟ ما بين الكوستال والفيرتبرال، يعني في الزاويه، واعمل بيركشن. لو لقيت تندرنس بدا يظهر يبقى اوريدي التيست بوزيتيف. طيب اخر حاجه اسمها ميرفيس كدني بانش، ان انا باجي قبل اعمل بليسمنت الايد الشمال برضو واعمل فيست بايد اليمين واضغط عند الرينال انجل هلاقي العيان بدا يتوجع. كلهم نفس الفكره على اختلاف الاسماء، ان انا بعمل حاجات معينه انديكيت لي يا ترى في تندر ولا مفيش، ايه تندر كدني ولا مفيش تندر كدني. اسمهم ثامب بريشر تيست، كوستو فيرتبرال بيركشن، وميرفيس كدني بانش. دي اهم حاجات نعرفها في الكدني، ان هي بنعملها بالبيشن بالبايمانيوال. البالوتمنت بتاعها ان الكدني بالوتابل لان التو سيرفيس بتوعها متحليه، على عكس الاسبلين ان انا عندي حاجه اسمها الرينال انجل دي بتانديكيت ليا لو في اي مشكله تخلي الكدني تندر. تمام؟ اخر بقى جزء معانا في السيشن بتاع النهارده هو الاوسكالتيشن. الاوسكالتيشن من الحاجات برضو النادره جدا ان هي تتسال في اللجنه، بس هنقوله للايه؟ للاحتياط. اول حاجه انا محتاج اعرف ايه الاماكن اللي انا بعمل لها اوسكالتيشن في الابدومين، واحط السماعه فين، وهسمع ايه، والصوت اللي انا هسمعه ده يا ترى دليله ايه، او يا ترى هو مدلوله ايه، بيدل على ايه. اول حاجه مهمه جدا ان احنا نسمعها هو حاجه اسمها الانتستينال ساوند. ايه الانتستينال ساوند دي؟ احنا عارفين ان الانتستين فيها حاجه اسمها الحركه الدوديه او البريستالسيس. البريستالسيس دي في بعض الاحيان ممكن لو كانت اكسجريتد او لو كانت واضحه عند بعض الناس تعملي صوت اسمه البروجروجماي.
البروجروجماي ده هو صوت الانتستين. طيب هل يعني الاسكالتيشن بتاع الابدومين ده مهم قوي؟ لا مش مهم قوي. هم بتوع الجراحه الصراحه اللي بيستخدموه اكتر بعد حالات اللي هي بتكون في العمليات عامله اوبريشن، حاجه اسمها البوست اوب كير. ايه البوست اوب كير دي؟ ان احنا زي مثلا على سبيل المثال الحاجه اللي المعظم عارفها هو حالات الولادات القيصريه. معروف ان الانتستين بعد الولاده القيصريه ما بتشتغلش على طول. امال امتى تشتغل؟ تشتغل بعدها بفتره. طب بيعملوا ايه؟ بيجيبوا السماعه يحطوها على بطن المريض يشوفوا في حركه، في صوت بدا يشتغل، هل الانتستين بدات تشتغل ولا لا. بس ما علينا، احنا عندنا حاجه اسمها الانتستينال ساوند اللي هو البروجروجماي. البروجروجماي ده بسمعه فين؟ باجي عند الامبليكس رايت، يعني تحت ويمين الامبليكس، تمام؟ عند حد طبعا الامبليكس شكله واضح على الجسم، اجي الناحيه اليمين بتاعته تحته شويه، احط السماعه، ابدا هحط لكم صور طبعا، ابدا اسمع ايه صوت البروجروجماي ده او صوت الانتستينال ساوند. طيب الانتستينال ساوند ده امتى يكون اكسجريتد؟ والله في بعض الناس تقول في حالات الدياريه، بس في كتب تانية كاتبه ان في حالات الدياريه بتبقى الانتستينال ساوند نورمال. يعني الفكره ان هو الكتب اللي كتبت الانتستينال ساوند بيبقى عالي في الدياريه ان حركه الامعاء بتبقى سريعه شويه. طيب ايه تاني ممكن اسمع فيه exaggerated intestinal sound؟ exaggerated intestinal sound هو في حالات الانيشال intestinal obstruction. في حالات الانتستينال obstruction في الاول الانتستين بتحاول ان هي تبدا ان هي ايه تاوفركم الاوبستراكشن اللي حصل، فبالتالي بيبقى عندي شده شويه في البريستالسيس، فبالتالي ممكن اسمعها بالسماعه ان هو البروجروجماي ده ماله exaggerated. امتى تبقى ابسنت خالص؟ طبعا لو عندي ايه اي او كومبليت انتستينال اوبستراكشن، في الاخر خلاص بيحصل انفاركشن ونيكروزز والامعاء بتموت تماما، فبالتالي ما بيبقاش فيه اي صوت خالص. وبرده بوست اوبرتيف الجزء اللي هو بعد العمليات بتبدا الانتستين هاديه شويه بس بترجع تشتغل. ده بالنسبه اول حاجه بسمعها هو الانتستينال ساوند. تاني حاجه بسمعها حاجه اسمها الفاسكولار ساوند. الفاسكولار ساوند دي ببدا اسمع الفيزل. طيب نطنش الكلام ده خالص، نركز معايا في اللي انا هقوله. بنقول السكيما عندنا عشان اقدر ان انا اطلع بيها الفاسكولار ساوند حاجه اسمها بره. ايه بره دي؟ بي 2 ار اي، بي 2 ار اي. ايه البي دي؟ البي دي هي البورتال فين. بحاول اسمع الكولاترالز بتاع اللي طالعه من البورتال هايبرتنشن حوالين الامبليكس. طب هسمع ايه؟ هسمع حاجه اسمها الفينوس هام. الفينوس هام ده بينديكيت ليا بورتال هايبرتنشن. خلاص. ايه تاني؟ هسمع 2 ار. ايه ال 2 ار دي؟ حوالين الامبليكس فوق، ار وار على اليمين والشمال، دول الرينال ارتري. لو في رينال ارتري ستينوزس فانا بسمع حاجه اسمها بروي. اخر حاجه عند منطقه الابيجاستريوم ممكن اسمع الاورتيك ساوند. ده بالنسبه للفاسكولار ايه ساوند. انتستينال ساوند تحت يمين الامبليكس، الفاسكولار بره. امبليكال اللي هي بورتال جنب الامبليكال شويه على اليمين والشمال رينال، في الابيجاستريك اريا هو الاورتيك ساوند. في بقى شويه تستات كده في الاوسكالتيشن، احنا نعتبر قلنا معظمهم من السيشن اللي فاتت. لو انتوا فاكرين كان عندنا حاجه اسمها السكاشن سبلاش. السكاشن سبلاش ده الناس اللي سمعت الفيديو الاولاني هيعرفوا هو ايه. هو كان عباره عن التست اللي انا كنت بكونفيرم بيه البايلوريك اوبستراكشن بالانسبكشن. يعني كنا قلنا ان احنا ممكن نشوف على العيان لو عنده بايلوريك اوبستراكشن ان في حركه دوديه بتحاول تزق الاكل من الشمال لليمين، واقدر اعمل لها كونفيرميشن بالسكاشن سبلاش ده، ان انا اجيب السماعه في منطقه البايلورس واخلي البيشنت يمسكها لي واعمل له شيكنج من ناحيتين، هسمع صوت زي ما يكون فقاقيع ميه. تمام؟ ده حاجه اسمها تيست اسمه سكاشن سبلاش، نعرف ان انا بكونفيرم بيه البايلوريك اوبستراكشن ومش بنعمله ومش بيطلب مننا خالص. طيب خدنا برده حاجه المره اللي فاتت اسمها البادل ساين، لو انتوا فاكرين ده التيست اللي انا كنت بقدر اديتكت بيه المينيمال اماونت اوف الاسايتس، اللي انا كنت بنيم العيان في الني البو بوزيشن علشان اخلي كميه الميه الصغيرين يتركزوا اكتر حاجه في الديبندنت اريا، وابدا ان انا اجيب السماعه احطها على جنب من يعني فلانك، واعمل فليكرنج على الفلانك الثاني، هبدا برضو احس صوت الحركه بتتنقل خلال كميه الفلويد الصغيره دي، فهبدا اسمعها فين؟ في الجنب الثاني. طيب في بقى عندنا تيست جديد شويه، حاجه اسمها السكراتش ميثود. ايه السكراتش ميثود دي؟ ايه السكراتش ميثود دي؟ السكراتش ميثود دي ببساطه ان انا بثبت السماعه في الحته دي كده عند الرايت كوستال مارجن، وابدا ان انا بايد تانية اعمل سكراتش من تحت لفوق من تحت لفوق.
هوصل في بوينت معينه بدأ الصوت يزيد عندي فيها بالسماعة. ده دليل ان الميديا بتاع الصوت اتغيرت. ليه؟ لان الصوت بينتقل في الاوساط المختلفة بسرعات مختلفة. فانا مثلا لو بادئ اعمل سكراتش من تحت وسامع صوت معين، سكراتش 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 لحد ما اوصل لبوينت معينة الصوت بدأ يقوى فيها، يبقى مجازا كده ده الابر بوردر بتاع الليفر، لان دي بقت ميديا سوليد بدأت تنقل لي الصوت مختلف عن الميديا اللي كانت قبلها. وده تيست برضو مش بنستخدمه قوي يعني، بس نعرف ان السكراتش ميثود دي او السكراتش تيست ده انا بديتكت بيه اللور بوردر بتاع الليفر بالاوسكالتيشن. اخر حاجه هو ممكن اسمعها لو انا همشي لو انا عندي كونجستد ليفر او دايليتد او هيوج ليفر وامشي السماعه عليه، ممكن اسمع الكبسول بتاع الليفر يكون فيه انفلاميشن، او البريتونيوم اللي حوالين الليفر يكون فيه بريتونايتس، فابدا اسمع حاجه زي فريكشن رب. احنا كده خلصنا الاوسكالتيشن. مجازا الاوسكالتيشن بنقسمه لثلاث حاجات اساسيين: الانتستينال ساوند والفاسكولار ساوند، اللي هم كانوا بورتال ورينال واورطه. 4 تيستات مش بسمعهم، مش بيطلبوا مننا، بس نعرف كل حاجه. سكشن سبلاش بديتكت بيها او بكونفيرم بيها البانوريك اوبستراكشن. بادل ساين بديتكت بيها المينيمال اسايتس. طيب سكراتش تيست بديتكت بيها اللور بوردر بتاع الليفر بالاوسكالتيشن. فريكشن رب دي حاجه ممكن اسمعها لو عندي بريتونايتس او عندي التهاب في الكبسول بتاع الليفر او الكبسول بتاع الاسبلين. تمام. اخر حاجه بقى عندنا اللي انا هنبهكم عليها، ان احنا في اسئله مهمه جدا لازم نقراها في الكتاب العملي خاصه بالجزء ده، وهي الاسئله المتعلقه بالهيباتوسبلينوميجالي والاسبلينوميجالي والهيباتوميجالي، اسباب الهيوج اسبلين واسباب التندر اسبلين. الاسئله دي مهمه نحفظها كويس جدا من كتاب العملي عشان لازم تتسال في كل لجنه. وبس كده، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.